دي بقى اكتر وجبة صحية بتجيب معايا نتيجة في انقاص الوزن. بنحضرها في ثواني وطعمها بجد تحفة. يلا بينا نشوف هنعملها ازاي. معايا راس توم ومعلقة من هريسة الفلفل الاحمر الحامي وقرن فلفل اخضر حامي او بارد حسب رغبتكم. طبعا برضو الفلفل الاحمر الحامي ده ممكن تبدلوه بفلفل رومي احمر، مفيش اي مشكلة. هفرمهم في الاول كده نص فرمة، بعد كده هضيف الملح اللي هو دايما حسب الرغبة، نص معلقة صغيرة من الكمون، معلقة كبيرة من الخل، والمفروض كنت هستخدم خل بلسمك بس حبيت ان انا اسهل عليكم علشان الناس اللي ما عندهاش خل بلسمك فاستخدمت خل ابيض عادي جدا. ضفت كمان عصير ليمون، انا ضفت ليمونة ونص، ده حسب رغبتكم، تستخدموا نص ليمونة تستخدموا ليمونة ونص براحتكم خالص. المهم لازم عصير الليمون. المرة دي بقى فرمت ناعم جدا زي ما انتم شايفين، بصوا عاملة شبه العصير التقيل شوية. هبدأ أضيف بقى حبيتين من الطماطم مقطعهم كده صغير، وقرنين من الفلفل الأخضر مقطعهم حلقات، ده فلفل بارد على فكرة، وسايبة كام واحدة كده شكلهم حلو علشان أزين بيهم فوق الوش. ضفت كمان شبت وبقدونس حوالي نص كوباية الاتنين على بعض. معايا حبيتين بطاطس مقشراهم مقطعاهم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده حلقات يعني. بحاول ان انا طبعا اجمل الشكل عشان العين بتاكل قبل البق. بدأت ارص البطاطس بتاعتي في الصينية زي ما انتم شايفين، برصها واحده فوق واحده علشان الميه تتغلغل جواها وتستوي كويس. لما بتتحط كده لازقه في الصينيه بتلزق فيها وما بتستويش كويس. هبدا اخد من الخليط اللي احنا حضرناه التتبيله دي وانزل بيها فوق البطاطس، بس طبعا نعمل حسابنا ان لسه في السمك هيتبل، يعني نكون شايلين شويه للسمك. غسلاه كويس جدا، وانا مستخدمه سمك بولتي لان هو اكتر سمك مفهوش دهون، يعني غير البوري شويه، بس انا ما بحرمش نفسي ابدا من اي نوع من الاسماك الموجود عندي باكله، وكده كده بيكون صحي ما تقلقوش خالص. بس يعني معروف ان البولتي الدهون بتاعته اقل كتير من البوري. حشيته من جوه بالخلطه، وكمان من بره كده انا كنت عامله فيه فتحات بحاول ادخل فيها خليط الثوم، وباقي التتبيله بحطها فوق الوش. وهبدا بقى ازين بشرايح الفلفل اللي احنا كنا شايلينها على جنب، وجبت كمان شرايح ليمون مقطعه رفيع كده. كل حاجه من دول بتدي طعم جميل يا جماعه. نص كوبايه ميه حطيتهم في الكب عشان اخد باقي التتبيله يعني، ونزلت بيهم على البطاطس عشان هم دول اللي هيسووا البطاطس. وفي الاخر خالص معلقه واحده من زيت الزيتون، ما نكترش يا جماعه، اولا بتدي طعم رهيب، ثانيا هو طبعا زيت الزيتون صحي. على طول على اعلى نار بوتاجاز، اول ما بتغلي بقى بخلي النار متوسطه، بس انا هحطها على اكبر عين، ولازم طبعا نغطي عليها علشان البطاطس تستوي. سبتها لغايه ما البطاطس استوت وشربت الميه، يعني كان فاضل حاجه بسيطه خالص. طبعا الطماطم نزلت ميتها كمان. بعد كده بحطها تاخد لون كده تحت الشوايه. لو ما عندكيش فرن ولا عندك شوايه مفيش اي مشكله، هو كانت البطاطس استوت وكمان السمك كان استوى، لان احنا قافلين عليه مغطين عليه فهو كان مستوي على فكره. يعني اللون ده مجرد بس للشكل كده، يعني اللي حابب ان هو يخليه مقرمش من فوق يعني. هبدأ بقى اغرفه على طول، مش قادرة اوصف لكم ريحته تجنن. رشة زيت الزيتون دي بتديله طعم رهيب يا جماعة. اللي حابب يضيف زعتر مفيش اي مشكلة. بصوا بقى البطاطس مستوية وفي نفس الوقت ماسكة نفسها مش مهرية ولا حاجة. طبعا الوجبة دي ما باكلش معاها رز، بكتفي بالبطاطس كده حاف من غير عيش، احنا طبعا بنمنع العيش خالص في النظام الصحي، وباكل معاها السمك. السمك على ما يتفصص بقى هيطلع لكم حوالي 200 جرام، وانا مستخدمه 120 جرام من البطاطس. احسبوا لي بقى السعرات واكتبوا لي في التعليقات. يلا اشوفكم على خير في وصفه جديده، ما تنسوش تكتبوا لي السعرات قد ايه.